والله اذا ما طلع لي فلوس بالكرتون اسمط ابو العراق. قلتوا لي جيب تنانين الاحمر يطلع بيه فلوس، والله كرتون سعره 8. بسم الله. اويلي، يلا اهم شيء الفلوس. بسم الله، نبدا باول كيس. كرتون كامل اشتريت ب8، اقل شيء 10. بسم الله. حلو حلو، اول شيء طلعنا ربع، بس والله ريحته فد قويه. خلينا نذوق اول شيء. بسم الله. طعم الكاتشب بيه صراحة طيب وكلش مقرمش الشبسايه، اقيمه 8 من 10. الكيس الثاني. بسم الله. والله حلو حلو، ربع النوب. يا الله يا الله، لحد الان ما خسران شيء. والله قال اكو كراتين تجي بيها 25. الثالث. بسم الله. هم ربع. كافي كافي، خلينا ناكل بعد اخر واحده. شوف يطلع يطلع. بسم الله. الله الله، 10,000 طلعت بنفس الكرتونه. خلاص بعد ما اريد اشوف سالفة غير اوزعهن. خلاص خلاص، خلي اسد التصوير عمي لا يطلع بي، ما يخالف. والله طلعت فلوس يعني. بسم الله. اصلا ما طلع بي. شاقه شاقه، اريد اريد والله.